انا اختي جيتك بهذا الفيديو قبل بداية الشهر. علاش؟ باش تشدي داك المصروف ديالك، داكشي اللي قسم الله. ما كنشد شي انا الفلوس المصروف ديالي كنمشي نجري نفكر غير اش نشري، كنثبت كنجلس وكنشد اظريفه اظريفه هكا غتصايبيهم اختي بالورق. اختي شريهم جاتها 10 دراهم كاع ال maximum، ما تخسريش فيهم اكثر من 10 دراهم. اللي كانت هذيك 10 دراهم ديال الاظريفه انا غادا توفر عليا ايام وشهور جاية ان شاء الله باذن الله. ما يهمش ما كنتزقرموش على شي حوايج اللي غيزيدوا بينا القدام، فهمتوني؟ المهم هادشي اختي اظريفه، ولا عندك وليداتك يصيبوا لكم اظريفه بحال هكا بال agrafeuse، راه غير اوراق بيضاء صيبوهم لك. المهم اهم حاجة كنشد كنقسم على حساب واش نتيا شاده الميزانية العامة اولا شاده الميزانية ديال المطبخ فقط. الا كنتي شاده الميزانية العامة باش نكونوا واضحين. المهم انا اول نقطة غنبدا بها وغنركز عليها بزاف واللي هي مهمة بزاف، وهي هذا الظرف هذا، هذا الظرف اللي سميتو الصدقة. ان هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا اول ظرف غتبداي به الا بغيتي ربي يحضر لك البركة في الرزيق اللي عندك، داكشي المصروف اللي عندك وداكشي اللي قسم الله اللي كتشديه، سواء كانت الميزانية العامة، يعني انت مكلفة. ملي كنقصد بالميزانيه العامة كنقصد يعني انت اللي مكلفة تا بالحوايج، الاواني، كتبغي تزيدي المعينات، كتبغي تزيدي الحوايج ليك لوليداتك، مكلفة عاوتاني بالمناسبات، كيجي رمضان، كيجي عيد الاضحى، فهمتيني؟ الميزانية العامة كيدخل فيها هادشي. المهم هذا اختي الصدقة كنحطو فيها داكشي اللي قسم الله على حساب بزاف الحوايج. واش عندك الكرا، عندك بزاف المصاريف، عندك بزاف الوليدات، فهمتي؟ المهم شتي انا المهم من خلال التجربة ديالي نقول لك اختي خص تحطي فيها 20 درهم، غير 20 درهم، 20 درهم حطيها فيها كل شهر. اول حاجة تحيدها هي صدقه 20 درهم. علاش؟ واش عند بالك الا وفرتيها غادي تزيدي لقدام؟ لا اختي، بالعكس غتصدقي خارجه لك في شي دواء اولا في شي مرض اولا شي حاجة خرجت لك من الجنب اولا شي، المهم شي تصدقي خاسرة كثار من ديك 20 درهم ولا 50 درهم ولا، فهمتيني؟ المهم داكشي اللي قسم الله كتنوي النية هي كلشي. كتقولي هاد 20 درهم ولا 50 درهم ولا على حساب الظروف ديالك. هذه هي اول حاجة تبداي بها. شي كاين اللي كيركز على الطوارئ، كيقول لك اول حاجة حطي الطوارئ. لا، انت تقدري تحطي الطوارئ والله ما يكفيك لا في دواء لا في حتى حاجة، فهمتيني؟ هذه ماشي لحقاش علقاها في الاخرتي، لا راكي غتلقايها دابا قبل غدا. هاد الصدقة بزاف كيعد بالهم الا صدقتي غتلقاي هاد الصدقة في الاخرة ديالك. من طبيعة الحال، ولكن سيدي ربي راه كيعطيك هنا في هاد الدنيا قبل الاخرة، فهمتيني؟ سبحان الله كيعطيك ربي البركة في الرزق، البركة في الصحة، البركة في الوليدات، البركة في بزاف الحوايج، فهمتيني؟ يعني هذه كنصحك بيها اول حاجة ديريها. المهم انا هذا الفيديو جبته لك قبل من بداية الشهر باش اختي تكوني عارفه كيفاش تقسمي الميزانية ديالك. انا جبت هنا الميزانية العامة، كنتمنى نكون ما نسيت حتى ظرف. المهم الميزانية العامة هذه اش فيها؟ قلنا الظرف ديال الصدقة احنا حيدناه علينا. كنجي كنقسم اظريفه. عند اغلبية عندهم جوج بوطات في الشهر، وحده ديال كنطيبوا فيها والثانية ديال الدوش، متفقين؟ ها هي ندير لها ظرف غنكتب عليه جوج بوطات. شحال كنحط فيه؟ كنحط فيه 100 درهم. هي البوطه ما دايراش 50 درهم، دايرة 52 درهم. ديك 2 درهم منين غتجيبيها؟ انا نقول لك منين غادي تجيبيها. خليها دابا. اش درنا الظرف الاول؟ قلنا الصدقة. الظرف الثاني ديال جوج بوطات باش تتبعي معايا. الظرف الثالث الخضر والفواكه. الخضر والفواكه انا حسب التجربة ديالي، المهم اهم حاجة ما قلتهاش لك غنقبلوا عليا حيت انا يلاه الفيديوهات، المهم ركزي لي على كلامي، تركزيش لي على هادشي. المهم ركزي على كلامي. اهم حاجة اللي غنقول لك، شتي انا اللي كتشوفي فيا دابا الحمد لله بفضل الله دابا وليت نقدر نضبط الميزانية ديالي، ولكن اللي بغيت نقول لك الشهر الاول ما قدرتش نضبطها، الشهر الثاني ما قدرتش نضبطها، الشهر الثالث شوية، شهر كنت كنلقى صعوبة بزاف. تخيلي معايا لمدة. وليت نقدر نضابطه كلشي وعارفه كل حاجة فين كتمشي. شحال هادي اش كنت كندير؟ باش نقول لك، عندنا هذا الظرف ديال الدجاج والسمك، كنجيب الدجاجه، ما كنجيبش، كنجيب جوج فرارج، ثلاثة فرارج، فهمتيني؟ كنقطعهم ونلوحهم في الفريكو. ما عارفاش داك ثلاثة الفرارج واش عيديو ليا الشهر، واش عيديو ليا 10 ايام، 20 يوم، 15 يوم، فهمتيني؟ دابا الحمد لله وليت ضابطه اموري. انا غنوضح لك ان شاء الله باذن الله، غنوضح لك كلشي وباذن الله غتولي احسن مني، سمعتيني؟ المهم دابا ركزي لي على الاظرفه اللي خاصك ديري. قلنا الصدقه، انا غنذكرهم لك دغيا: جوج بوطات، ياكي؟ والظرف ديال الدجاج والسمك. هذا الظرف ديال الدجاج والسمك، جوج بوطات، راه عندنا في الشهر، يعني هادو اظرفه شهريه. دابا اللي كنشارك معاك دابا الظرف ديال الشهر، هادو جوج بوطات في الشهر. الدجاج والسمك، السمك كنقدر نشريه من الاسبوع للاسبوع، ولكن الدجاج كنشريه من الشهر للشهر، يعني كل شهر غنشري جوج فرارج ولا ثلاثه، صافي مشى ليا في شهر. متفقين؟ الهري حتى هو الفلوس اللي كتحطوا فيه ديال الشهر كامل، يعني غادا نجيب مثلا خنشه ديال الدقيق وخنشه ديال القمح، وغادا نجيب لتر د الزيت البلديه، وغادا نجيب، المهم راك داكشي اللي كنحتاجو في الهري، مثلا المسحوق ديال الماعن، فهمتيني؟ غنجيب اي حاجة هكا، القطاني، كيلو عدس ولا نص كيلو ديال العدس، نص كيلو الحمص. الحمص كديريه مع التقليه ولا ديريه مع، ماشي ضروري ديريه مع الكرعين، تقدري ديريه مع التقليه، تقدري ديريه كاع بلا حتى حاجه. المهم كتجيبي ثاني الشعريه، غتجيبي، فهمتيني، les pâtes كذا. هادشي اللي كنحتاجو في الهري، كنحط له المصروف ديالو. اشنو كنجيبو من شهر لشهر؟ يعني ملي غنجيب مثلا، غادا نجيب البلبوله كذا، هادشي غيدي ليا شهر. متفقين؟ الهري، انا دابا كنشارك معاك الاظرفه ديال الشهر. المناسبات اختي، انا ركزت لك هنا على رمضان والعيد الاضحى. العيد الاضحى خصي على حسب الميزانية اللي كتشدي. غالبا بزاف العيالات راه كيشدوا غير ميزانية المطبخ، ولكن اختي واخا شاده ميزانية المطبخ، ما منها باس في العيد الاضحى غادا تحطي ليه داكشي اللي قسم الله. واخا يا لاله تحطي ليه غير 20 درهم كل شهر، كل شهر 20، اش ديري لك هذيك 20 درهم؟ حيت الراجل غيشري الحولي، ولكن انت هذيك 20 درهم اش ديري بها اختي؟ غتحتاجي العطريه، غتحتاجي الفاخر، غتحتاجي شي بانيوات، بغيتي ديري بانيوات، فهمتي؟ غتحتاجي شي ميعنات ديال عيد الاضحى، القتبان، غتحتاجي المهم هكا ديك غتنفعك 20 درهم في هذا الشهر، 20 درهم في الشهر الجاي، 20 درهم، وشوفي ضربي ليا من هذا الشهر تال دابا، حيت هادشي كيتخدم على المدى البعيد. ما تشوفيش 20 درهم دابا، شوفي ليا 20 درهم من دابا عام، فهمتيني؟ من دابا عام تيوصل لعيد الاضحى، شوفي شحال، فهمتيني؟ شحال غادا تولي هكا اختي. هذا بالنسبة للمناسبات. هكا بالنسبة لرمضان، دابا حنايا في رمضان، ياكي؟ ملي غيسالي رمضان ان شاء الله غادي نعاودو نحطو ليه داكشي اللي قسم الله. المهم على حساب المدخول ديال كل وحده. انا ما عندي حتى مشكل، قولي لي شحال الميزانية اللي عندك وقولي لي واش العامة او لا سميتو، انا نقسمها لك، ما عندي حتى مشكل. وقولي لي عدد الوليدات اللي عندك وواش عدد الوليدات وشنو ثاني، المهم نقسمها لك. اختي البيض علاش كنقول لكم انا في الفيديوهات ال shorts كنقول لكم، reels كنقول لكم البيض اختي ضبطيه. خاصك تعرفي في كل شهر واش كتستهلكي بلاطو ولا جوج بلاطوات ديال البيض ولا ثلاثة البلاطوات ديال البيض. راه ما يمكنش اختي تبقاي عايشه في العشوائيه. واش اختي باغية تزيدي لقدام؟ واش باغية توصلي؟ واش باغية ديري شي حاجة في حياتك؟ خاصك اختي تخدمي من هنا. ياك كيقول لك من الكوزينة داروا مدينه، كاينه ولا ما كاينه؟ ايوا اختي سمعي كلامي الا بغيتي توصلي، راه قاصح احسن من كذاب. المهم اختي البيض قلت لك اختي ضبطيه، وشاركت معكم في الشورت، كنقول لكم في الفيسبوك، كنقول لكم كيفاش درت انايا تضبطو. ولا كنت غنشري المنظمة ديال البيض، راه ما كنتسماش ضيعت فيها فلوسي، راه كنتسمى زادت غتزيد بيا القدام. انا كنشري المنظمة لا غتزيد بيا القدام. غتعرفي اختي شحال كتستهلكي، جوج بلاطوات ولا شنو، غتحطي ليها 100 درهم اولا على حساب شحال كتستهلكي. انا دابا هذا الفيديو كنوضح لك الاظرفه اللي خصك ديريهم قبل ما تشدي الميزانيه. اختي. اختي بالنسبة للخضر والفواكه، الخضر والفواكه غتحطي ليهم واحد المقدار شهري مثلا فاش ديال الشهر ياكي. ولكن الخضر والفواكه ما نشريهمش انايا في بداية الشهر غيكملوا ليا شهر كامل، ما يمكنش ما يمكنش. كنحط انا واحد المقدار، هادشي انا اللي دايرة، حيت انا هادو درتهم على قبلكم نتوما. انا راه عندي اظرفه اخرين بحال هادو غا هما واكلين الدق. المهم انا دايرة الخضر والفواكه كنحط لهم واحد المقدار الفلوس ياكي. وشديت حيت انايا جربت، قلت لكم راني عام عاد باش تعلمت. المهم قلت لك اختي شديت اش دايرة، كنقول الشهر شحال فيه من اسبوع، فيه 4 ديال الاسابيع. شديت عاوتاني درت 4 الاظرفه، وكل ظرف كنحط فيه واحد المقدار، حيت انا اللي سلكاتني هي انني نتقدى من الاسبوع الاسبوع، هذه هي اللي سلكاتني ولقيت عليها نتيجة. اما باش تقولي نتقدى من 15 يوم 15 يوم ما كنصحكش بها وانتي كمبتدئه. اللي كتقدم من 15 يوم ل 15 يوم وكتقاد ميزانيتها وامورها مزيانه، برافو لك، شابو لك. انا لحد الان مازال كنتقدم من الاسبوع الاسبوع، هي اللي سلكاتني ولقيت عليها يعني الحمد لله نتيجة. انا كنصحك كمبتدئه غتقداي من الاسبوع للاسبوع، وكنحط واحد المقدار ديال الفلوس مثلا على حساب عدد الافراد، مثلا واحد 100 درهم كل اسبوع، من الاسبوع للاسبوع 100 درهم 100 درهم 100 درهم، يعني شحال جاتني في الشهر؟ 200 400 درهم، متفقين؟ يعني 400 درهم في الشهر غتحطيها هنا غتشوفي. المهم على حساب عدد الافراد، انا راه ما دايراش 400 درهم، كنقول لكم على حسابكم نتوما. دابا هنا هادشي اللي شاركته معاكم لحد الان، زيدي على واحد الظرف واحد هو هذا ديال الطوارئ. اختي هذا الظرف ديال الطوارئ مهم. علاش مهم؟ هذا بالاخص انت كمبتدئه يلا باديه باغا تقسمي الميزانية ديالك، هذا اختي غتحطي فيه واخا 50 درهم. انا الراي ديالي حطي فيه 50 درهم كل شهر. علاش؟ تقدري، حيت في البداية راه ما سهلاش، وحتى حاجة في هذه الدنيا ما سهلة، كلشي كيبغي الخدمة وكلشي كيبغي الاستمرارية، تستمري في الحاجة. يعني كبداية ضروري ما غتلقاي راسك ما مسلككش شي حاجة وكذا وكذا، تقدري هذا نسايه، ماشي ما ديري شي في بالك، ولكن ملي غادي تزيري غتاخدي منه باش تكملي الشهر. متفقين؟ دابا لحد الان حنا راه سالينا بالنسبة اللي عندها الميزانية ديال المطبخ، ها هي راه سالات منها. متفقين ياكي؟ اللي عندك الميزانية العامة غتزيدي هاد الظرف ديال الصحة والعناية، يعني بغيتي شي crème hydratante ولا بغيتي شي écran ولا شي حاجة، العناية والصحة، يعني لكن هكا لا قدر الله مرض لك شي وليد وخاصك Doliprane ولا شي حاجة بحال هكا. المهم شوفي الا كنتي ان شاء الله درتي الصدقة وباذن الله، شوفي ما غتحتاجي كاع الصحة، غتحطي في هذاك الرزيق اللي هنا وغيبقى لك باذن الله. المهم اختي، وظرف اخر الملابس والاواني والمشتريات، هذا ما كنحطوش فيها شي حاجة كثيرة. المهم كتحطي داكشي اللي قسم الله على حساب الميزانية اللي عندك. غتحطي يا اختي الملابس والاواني مثلا، تقدري على حساب اختي كل واحد وشحال كيتخلص، راه حنا في المغرب راه المهم راه على حساب، نقدر نحط فيها انا 50 درهم، وهذا الشهر 50 درهم، الشهر الجاي 50 درهم، والشهر اللي من بعده 50 درهم، من دابا واحد 6 شهور، من دابا واحد شنو، غتلقاي عندك واحد المبلغ تقدري تشري به ميعنات، تقدري تشري به الحوايج، تقدري اختي تمشي، فهمتي؟ تمشي على قد جهدك، ماشي ضروري انا نمشي نشري الحوايج من واحد البلاصة ما عرفت منين، نقدر اختي نشري الحوايج من البال، ماشي حرام لا شريت انا الحوايج من البال، ماشي حرام اختي، انا هذا هو جهدي وهذه الاستطاعة ديالي. اللي عنده الامكانيات باغي يمشي يشري من شي بلاصة، اختي هذوك الناس هذوك المحلات الواعرين راه داروهم للناس اللي لاباس عليهم، ما داروهمش للناس الدراوش بحالنا حنايا، فهمتيني؟ وانا كنلقى وحده على قد الحال وماشية مقد ديالك من واحد المحل ديال ال high class. اختي كل واحد كيتمشى على قد الاستطاعة ديالو، يعني 100 درهم في البال غتجيب ليا شله pièces انايا وانا لابسه الحمد لله وغادا هازه راسي ونقولها بكل افتخار، لابسه حوايج البال، مالي اختي شفرت، مالي اختي درت شي حاجة ديال الحرام، مالي اختي ديت رزق عباد الله، ايوا اش فيها؟ ما كاين حتى عيب، ما فيها حتى عيب، العيب هي ناكلو رزق عباد الله، العيب هي ناديو عباد الله. اختي عادي، الا كنتي باغا. تعيشي بما يرضي الله وباغا توصلي بجهد الله. المهم هادو انا دايرة اظرفه اخرين، دايرة انا الظرف ديال الكراء، ودايره الظرف ديال الماء والكهرباء والويفي، ودايره هاد الاظرفه زايداهم انايا عليكم نتوما الا كان عندكم الكرا زيدي الظرف ديال الكرا، زيدي الظرف ديال الماء والضو، وزيدي الظرف ديال سميتو. واحد الحاجة تلاحظوني انني ما هضرتش عليها، وهو الظرف ديال الادخار. علاش ما هضرتش عليه؟ حيت الا من البديه يلا انت يلاه بديتي وقلتي بسم الله وعندك هاد الاظرفه كاملين، ياكي انايا لالا في البديه قدي ليا غا امورك. الادخار ما تبدايش من الشهر الاول، الادخار مهم ماشي مهم. والوحدة علاش تشد المصروف الا كانت في الاخر هي ما عايشات لا والو؟ ايوا اش قضينا؟ ولكن لالا الا شديتي المصروف وحطيتي ليا غير هنا في الخضر والفواكه كل سيمانه، وماشي تقضي لك داكشي اللي قسم الله، ومن هذا من الخضر والفواكه توفري 20 درهم، ماشي يا اختي الادخار ديالك هذاك. انا حيت كنقول لك انت في البديه، اما من بعد ملي غتولي ضابطه وشاده الميزانية وكل حاجة حطاها في حقها، الى الطوارئ حطيتي ليا فيهم واحد 50 درهم كل شهر، حطيتي ليا في الطوارئ 50 درهم، وكنتي لاله ومولاتي وكل حاجة ما قصتيهاش. انا هذه ملي كنحط المناسبات ما كنقيسهاش، هذه نسايها عليا. الا جيت من الهري وكنت حاطه فيه واحد الهري شحال شي 400 درهم ولا 500 درهم على حسب عدد الافراد، المهم ويا لاله وفرت منه واحد 50 درهم. وعلاش انا وفرها 20 درهم في البديه؟ راكي يلا باديه، مرة ما تشوفيش لي هادوك اللي واصلين، انت يلا قلتي بسم الله. ولا اختي الدجاج حتى هو وشديتي وقسمتيه، راني وريتكم كيفاش انا مقسماه ومرقماه وكنعرف كل شريت 4 الفرارج. ها انا اختي هو الكتاب حدايا حيت انا في الكوزينة، ها هو اختي الكتاب كنخليه في الكوزينة، ها هو، ها هما. شريت 4 الفرارج، شحال خرجوا ليا؟ خرجوا ليا 21 يوم، ها هي 21 يوم خرجوا ليا. يعني انا عارفه الشهر شحال فيه، يا فيه 30 يوم يا فيه 31 يوم، متفقين؟ يعني اختي انا ملي 4 الفرارج خرجوا لي 21 يوم، يعني راه خصني انا ندير مرة ندير طويجين، ما كنديرش اي طاجين انا، يعني نقدر ندير عديسه، نقدر ندير القطاني، نقدر ندير غير المقلي، ماشي المقليات، المهم بيض ومطيشه وفريت وبحال هكا، فهمتيني، بلا لحوم. يعني انا عارفه 4 الفرارج خرجوا لي 21 ميكا، انا نقول لكم ميكا حيت انا ما كنديرش ميكا، انا كندير braquette. ها هي ال braquette، الثلاجة حدايا، كلشي حدايا، نوريكم. ها هي اختي، شتي بحال هكا. انا نخرج ليا هذا صدر الدجاج رقم 4 باش كنعرف شحال خديت، شحال باقي ليا في الفريغو، شحال عيوص، واش هادشي كافيني في الشهر ولا ما كافينيش. واش فهمتيني علاش انا كندير هكا؟ ها علاش كنحسب، ها علاش كل حاجة كنضبطها باش نعرف واش هادشي. انايا شاريه 4 الفرارج، نقول واه انا راني شريت 4 الفرارج، راه 4 راه بزاف، 4 اختي يلاه خرجوا لي 21، انايا يلاه خرجوا لي 21 يوم. وفين هي الايام الاخرى؟ عليها كتلقاي بزاف الناس ديك 10 ايام الاخرى في الشهر ما كيجبروا كيفاش يدوزوها. علاش؟ ماشي حيت الماندا قليله، حنا راه كاملين عندنا الماندا قليله، راه ما كاينش، راه كاملين حنا عندنا الماندا قليله. لا اختي ماشي حيتاش الماندا قليله، حيتاش ما كاينش حسن التسيير وحسن التدبير. وماشي كنقول لكم في المشكل فيكم، انا راه كنت كثار منكم، انا راه كنت ما كنعرف والو والو والو، وكل شهر كنغلط، وكل شهر ما كنجيبوش هو هذاك، وكل شهر ما كيخرجش ليا هو هذاك. والحمد لله بفضل الله. وهذيك الصداقة راه مهمة، والله حتى مهمة بزاف. هاد الصداقة ما تلقايهاش في لاخرتك صافي، تلقايها هنا في هاد الدنيا، غيسر لك الله في كل شيء بجهد الله. وديما نوي قولي يا ربي هاد الصداقة بنيه تحفظنا من الاذى، وبنيه تحضر لينا البركة، وبنيه تعاونني كيفاش نصيب نضبط المصروف وكيفاش نقد اموري. هاد الصدقة نويها، ماشي غتعطيها وصافي، ديما النية مهمة. المهم اختي هاد الفيديو انا بغيت نقول لك فيه، حيت انا عارفه بزاف كياخذوا المصروف ديال الكوزينة، اكيد باش تاخدي واحد الرزي توفري منه شوية، يعني كتقولي خاصك الظرف ديال الادخار، ياكي؟ ايوا اختي، انايا في البديه بداي ليا غير هكا، ملي غتوصلي واحد ال niveau انت بوحدك غتولي مخرجه ظرف مسمياه الادخار، وغتولي تحطي فيه كل شهر داكشي اللي قسم الله، فهمتيني؟ دابا كبداية غضبطي ليا كل حاجه، ضبطيها ليا في الظرف ديالها. ونتمنى اختي تكوني استفدتي من هذا الفيديو، ولا عندك اي سؤال مرحبا اختي، على الراس والعين، ما كاين حتى مشكل.